اجوا امبارح في الليل هدموا، اجوا وقت الساعة 11. بكم معطينا قبل فترة انه نخلى الدار، خلينا الدار واجوا هدوا لي اياها طولة الليلة وهم للصبح. والدار طبقين، مساحتها بيجي 140 150 هيك شيء، 180، طبقين يعني. كل أحلامي كل ذكرياتي فيها، ولادتي وطفولتهم، كل إشي. الحمد لله، الحمد لله بعوض، الحمد لله، الله كبير، الحمد لله. فدا أحمد، لا الحمد لله، الحمد لله. أهم إشي إنه إحنا بخير، كل إشي بتعوض إلا البني آدم. الحمد لله، الحمد لله.